القدس مررنا على دار الحبيب فردنا عن الدار قانون الأعادي وسورها، فقلت لنفسي ربما هي نعمة، فماذا ترى في القدس حين تزورها؟ ترى كل ما لا تستطيع احتماله إذا ما بدت من جانب الدرب دورها، وما كل نفس حين تلقى حبيبها تصل ولا كل الغياب يضيرها، فإن سرها قبل الفراق لقاؤه فليس بمأموم عليها سرورها. متى تبصر القدس العتيقة مرة فسوف تراها العين حيث تديرها. في القدس توراة وكهل جاء من منهاتنا العليا يفقه فدية البولون في أحكامها. في القدس شرطي من الأحباش يقلق شارعا في السوق رشاش على مستوطن لم يبلغ 20 قبعة تحيي حائط المبكى، وسياح من الإفرنج شغر لا يرون القدس إطلاقا، تراهم يأخذون لبعضهم صورا مع امرأة تبيع الفجر في الساحات الأولى اليوم. في القدس دب الجند منتعلين فوق الغيم، في القدس صلينا على الأسفلت، في القدس من في القدس إلا أنت. وتلفت التاريخ لي متبصما، أظننت حقا أن عينك سوف تخطئهم وتبصر غيرهم؟ ها هم أمامك، مت ممصم أنت حاشية عليه وهامش، أحسبت أن زيارة ستصيح عن وجه المدينة يا بني حجاب واقعك السميك لكي ترى فيها هواك. في القدس كل فتى سواك وهي الغسالة في المدى حكم الزمان ببينها، ما زلت تركض خلفها مذ ودعتك بعينها، فارفق بنفسك ساعة إني أراك وهنت. في القدس من في القدس إلا أنت. يا كاتب التاريخ مهلا، فالمدينة دهرها دهران، دهر أجنبي مطمئن لا يغير خطوه وكأنه يمشي خلال النوم، وهناك دهر كامل متلثم يمشي بلا صوت حضار القوم. والقدس تعرف نفسها، فاسأل هناك الخلق يذلوك الجميع، فكل شيء في المدينة ذو لسان حين تسأله يبين. في القدس أزداد الهلال تقوسا مثل الجنين، حتما على أشباهه فوق القباب تطورت ما بينهم عبر السنين علاقة الأب بالبنين. في القدس أبنية حجارتها اقتباسات من الإنجيل والقرآن. في القدس تعريف الجمال مثمن الأخلاق أزرق فوقه، يا دام عشك قطبة تبدو برأي مثل مرآة محجبة، ترى وجه السماء ملخصا فيها، تدللها وتبنيها وتوزعها كأكياس المعونة في الحصار. إذا ما أمة من بعد خطبة جمعة مدت بأيديها، وفي القدس السماء تفرقت لتحميها ونحميها ونحملها على أفتاحنا حملا إذا جارت على أقمارها الأزمان. في القدس أعمدة الرخام الداكنات كأن تعريف الرخام دخان، ونوافذ تعلو المساجد والكنائس أمسكت بيد الصباح تريه كيف النقش بالألوان، ويقول لا بل هكذا فتقول لا بل هكذا، حتى إذا طال الخلاف تقاسما. فالصبح خارج العتبات، لكن إن أراد دخولها فعليه أن يرضى بحكم نوافذ الرحمن. في القدس مدرسة لمملوك أتى مما وراء النهر باعوه بسوق خاصة. في إسفهان لتاجر من أهل بغداد أتى حلبا فخاف أميرها من زرقة في عينه اليسرى، فأعطاه لغافلة أتت مصرا، فأصبح بعد بضع سنين غلاب المغول وصاحب السلطان. في القدس رائحة تركس بابلا والهند في دكان، عطار بخان السيد، والله رائحة لها لغة ستفهمها إذا أسقيت. وتقول لي يغلقون قنابل السيل لدموع لا تحفل بهم من بعد حصان الغاز، وتفوح من بعد الحصار وتقول لي أرأيت. في القدس يرتاح التناقض والعجائب ليس ينكرها العباد، كأنها قطعة القماش يقلبون قديمها وجديدها، والمعجزات هناك تلمس باليدين. في القدس لو سافحت شيخا أو لمست بناية لوجدت منفوشا على كفيك مد قصيدة يا ابن الكرام أو اثنتين. في القدس رغم تتابع النكبات ريح طفولة، في الجو ريح براءة، فترى الحمام يطير يعلن في الريح بين رصاصتين. في القدس تنتظم القبور كأنهن صدور تاريخ المدينة والكتاب ترابها، الكل مر من هنا، أمر بها واقرأ شواهدها في كل لغات أهل الأرض، فيها السنج والعفرنج والقفشاق والبشناق والتاريخ
البياضة الصفراء مالا بنا شمالا نائيا عن بابها، والقدس صارت خلفنا والعين ترسلها بمرآة اليمين، تغيرت ألوانها في الشمس من قبل الغياب، إذ فاجأتني بسمة لم أدري كيف تسللت في الدمع، قالت لي وقد أمعنت ما أمعنت: يا أيها الباكي وراء السور، أحمق أنت أجننت، لا تبكي عينك أيها المنسي من متن الكتاب، لا تبكي عينك أيها العربي، واعلم أنه في القدس من في القدس إلا أنت. السلام عليكم.